का जो सोग है न खत्म होगा वा खुदा, दुश्मनी का जो सोग है न खत्म होगा वा खुदा। मुहर्रम ओ सफर न हो तो गम न होगा साथ क्या, मुहर्रम ओ सफर न हो तो गम न होगा साथ क्या। जिंदगी के साथ भी حسين أحلى حرم كل ودا الزوز ميدان طرف لروان قوانا زينب في قبو دل زينب يزر سيك بيوسنا حسين لسن يتبا ميم حسين لا دشمن گلی بل چی گوید زرب و زینب لطمن یتبا های ابا عبدالله الحسین فیقوس تمو بیا سهلت انگل کنار چی لجوک سی یتبا یک ملعون چی گی سر مبارک بے کر دو ایک اشار باسو سر مبارک بے کن اکھا ضرب شروع گانا مولا ابا عبداللہ الحسین فیقوس مبارک تالنے سپل بی کھرب چک فیوک سما ملعون حرم لال حسین کشف بڑا پتھو اللہ حسین قلب مبارک بلت سے اشارہ باسو ہائے حسین بیغبز الجنائی کنا کربلا اسے گزن فسو یا اللہ ملعون کنیز حسین کندر کھرنا سودت امید بسون عزت امید بایا حسین بدر متحر بولا یک وقت چت ہو مگوید شمر ملعونیز خنجر چکرے حسین چل تو ابا عبداللہ الحسین بیغبے مبارکی علم صندوق بکر کھڑی چھڑ موزا گنے یا حسین ابا عبداللہ الحسین بزر مبارک بو بدن شدان جدا با ملا یا حسین ابا عبداللہ الحسین بیغفر زل جنال اغز خیمی طرف لوگ
هاي سكينة لا تومنا أهل حرم كل خبر بياس حسين بيغبو بابي بيغبو لغز شخص تشبو تيك بس التايك ناريك زل جناس يكرغي عنو بغسي خيمة قالت هلمنا أهل حرم كل سغي زل جنايس وكامو لكرلي سوجي مول لكرلي نفريان بلو لزل جنا نجي بابا قرفاسوس سوكا سلمي لزل جنا نمي مو قرشوس سكيني في أبو الزل جنايزي مالا في اللزوز أنا قسل من اليزوك لزل جنا يبابا بي وخلصكم سن رد نسوز الدبايا يبابا لتشيك من الشهيد بسا ياسكم سن رد نشهيد بسا لا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون زيارة لريخصي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن البشير النذير وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره السلام عليك أيها الودر الموتور السلام عليك أيها الإمام الهادي الزكي وعلى الأرواح حلت بفنائك وأقامت في جوارك ووفدت مع زوارك السلام عليك مني ما بقيت وبقي الليل والنهار فلقد عزمت بك الرزية وجلت في المؤمنين والمسلمين وفي أهل السماوات والأرض أجمعين فإنا لله وإنا إليه راجعون صلوات الله وبركاته وتحياته عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى آبائك الطيبين المنتجبين وعلى ذريتك الهداة المهديين لعن الله أمة خذلتك وتركت نصرتك ومعونتك ولعن الله أمة أسست أساس الظلم لكم ومحدت الجور عليكم وطرقت إلى أذيتكم وتحيفكم وجارت ذلك في دياركم وأشيائكم برئت إلى الله عز وجل وإليكم يا سادتي وموالي وأئمتي منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأسأل الله الذي أكرم يا مولاي مقاما وشرف منزلتكم وشعنكم أن يكرمني وبولايتكم ومحبتكم والإتمام بكم وبالبراءة من أعدائكم وأسأل الله البر الرحيم أن يرزقني مودتكم وأن يوفقني للطلب مثاركم مع الإمام المنتظر المهدي من آل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأسأل الله عز وجل بحقكم وبالشأن الذي جعل الله لكم أن يعطيني بمصابي بكم
أفضل ما أعطى مصابا بمصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون. يا لها من مصيبة ما أفجعها وأنكاها لقلوب المؤمنين والمسلمين، فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صل على محمد وآل محمد، واجعلني في مقامي ممن تنالوا منك صلوات ورحمة ومغفرة، واجعلني عندك وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين، فإني أتقرب إليك بمحمد وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم وإني أتوسل وأتوجه بصفوتك من خلقك وخيرتك من خلقك محمد وعلي والطيبين من ذريتهما. اللهم فصل على محمد وآل محمد، واجعل محياي محياهم ومماتي مماتهم، ولا تفرق بيني وبينهم في الدنيا والآخرة، إنك سميع الدعاء. اللهم وهذا يوم تجدد فيه النقمة وتنزل فيه اللعنة على اللعين، يزيد وعلى آل يزيد وعلى آل زياد وعمر بن سعد والشمر، اللهم لعنهم ولعن من رزي بقولهم وفعلهم من أول وآخر لعنا كثيرا، وأسلهم حر نارك وأسكنهم جهنم وساعد مسيرا، وأوجب عليهم وعلى كل من شايعهم وبايعهم وتابعهم وساعدهم ورضي بفعلهم، وافتح لهم وعليهم وعلى كل من رزي بذلك لعناتك التي لعنت بها كل ظالم وكل غاصب وكل جاهد وكل كافر وكل مشرك وكل شيطان رجيم وكل جبار عنيد. اللهم لعن يزيد وآل يزيد وبني مروان جميعا. اللهم وزعف غضبك وسخطك وعذابك ونقمتك على أول ظالم ظلم أهل بيت نبيك. اللهم والعن جميع الظالمين لهم، وانتقم منهم إنك ذو نعمة من المجرمين. اللهم والعن أول ظالم ظلم أهل بيت محمد، والعن أرواحهم وديارهم وقبورهم، والعن اللهم العصابة التي نازلت الحسين ابن بنت نبيك وحاربت وقتلت أصحابه وأنصاره وعوانه وأولياءه وشيعته ومحبيه وأهل بيته وذريته وذريته. والعن اللهم الذين نحبوا ماله وسلبوا حريمه ولم يسمعوا كلامه ولا مقاله. اللهم والعن كل من بلغه ذلك فرضي به من الأولين والآخرين والخلائق أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى من ساعدك وعاونك وواساك بنفسه وبذل محجته في الذنب عنك. اللهم السلام عليك يا مولاي، وعليهم وعلى روحك وعلى أرواحهم وعلى تربتك وعلى تربتهم. اللهم لقهم رحمة ورزوانا وروحا وريحانا. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا ابن خاتم النبيين وابن سيد الوصيين يا ابن سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا شهيد يا ابن الشهيد، اللهم بلغه عني في هذا الساعة وفي هذا اليوم وفي هذا الوقت وكل وقت تحية وسلاما. السلام عليك يا ابن سيد العالمين، وعلى المستشهدين معك سلاما متصلا ما اتصل الليل والنهار. السلام على الحسين بن علي الشهيد، السلام على علي بن الحسين الشهيد،
السلام على العباس بن أمير المؤمنين الشهيد، السلام على الشهداء من ولد أمير المؤمنين، السلام على الشهداء من ولد جعفر وأقيل، السلام على كل مستشهد من المؤمنين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغهم أني تحية وسلاما. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله لك العزاء في ولدك الحسين عليه السلام. السلام عليك يا أبا الحسين يا أمير المؤمنين، وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله لك العزاء في ولدك الحسين. السلام عليك يا فاطمة يا بنت رسول رب العالمين، وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله لك العزاء في ولدك الحسين. السلام عليك يا أبا محمد الحسن، وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله لك العزاء في أخيك الحسين. السلام على أرواح المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله لهم العزاء في مولاهم الحسين. اللهم اجعلنا من الطالبين بصاره مع إمام عدل تعز به الإسلام وأهله يا رب العالمين.